Bonjour mes amis, aujourd'hui on va voir deuxième partie de cours les vecteurs et translation المتجهات والإزاحة. Donc شفنا في première partie les vecteurs. Donc اللي بغى لو ليان ديال première partie يلقاه في الديسكريبسيون تحت، ولا دخلوا القناة وشوفوا في البلاي ليست او القائمة ديال الرياضيات الثالثة إعدادي. دونك اليوم نشوفوا لا دوزيام بارتي اللي هي لا ترانسلاسيون، دونك الإزاحة. دونك شنو هي لا ترانسلاسيون؟ دونك ضروري نمروا على المفهوم. انا ما كندخلش ديريكت في الدرس، دونك ضروري انني نشرح المفهوم ولا الاساس، داكوغ، ولا الجوهر ديال هاد الازاحه، عاد باش ممكن نمشي للقواعد ديال الازاحه. كوم سا عتبتوا المفاهيم والقواعد في الدماغ مزيان ونقدر نتعامل مع التمارين. دونك انا بالنسبه لي واخا يطول الفيديو ما عنديش مشكل، دونك اللي باغي يقرا راه يتفرج له كومبلي. الوغ كنلاحظوا هنا في الشكل عندي بي هنا، دونك عندي واحد تيليفيريك، هذه التيليفيريك معلقه بواحد الكابل، بجوج معلق بواحد الكابل وكيتمشى. حنا كنعرفوا كاملين هاد التيليفيريك كيكون بين جبل وجبال ولا كيكون في مناطق ثلجيه، دونك يركبوا فيه الناس وكيتحركوا به. دونك هذا ماشي مهم، اللي مهم هو ان هاد التيليفيريك دار واحد ترانسلاسيون، داكوغ، من البوان ا فيغ لو بوان بي. داكوغ، سميناها ترانسلاسيون. كنعرفوا علاش في الفيزيك هذه موفمون دو ترانسلاسيون، داكوغ، موفمون دو ترانسلاسيون يعني حركه ازاحه. الوغ من مشى من ا فيغ بي، دونك كنلقاو ان كاينه واحد الاتجاه، دونك هو كنعبروا عليه بالمستقيم ا بي، وكاينه واحد المنحى، دونك دو ا فيغ بي، دونك هذا هو المنحى ديال التحرك كما باين هنا، وعنده واحد لونغور دوني اللي هي 80 متر. الوغ شكون هذا اللي كتكون عنده هاد لي كاركتيرستيك؟ هي المتجهه. دونك المتجهه ا بي، داكوغ، هي اللي عندها هاد لي كاركتيرستيك. الوغ مثلا هنا لا خدينا واحد لو بوان من هاد التيليفيريك فهاد النقطه ا، يعني في هاد النقطه الانطلاق مثلا، وهنا الوصول خدينا واحد ميم بوان، يعني خدينا لو بوان في لو ميم اندروا، نفس المكان، داكوغ. سمينا هاد لو بوان هي اي باغ اكزومبل، وسمينا هاد لو بوان هي جي. دونك شنو كنلاحظوا؟ دونك الملاحظه الاولى هو ان كنلاحظوا هاد اي جي مع ا بي كيكونوا لنا متوازي الاضلاع الى لقينا النقط ديالهم، داكوغ. ça veut dire A B G I متوازي الاضلاع. هذا كيعني ان A B، المتجهه A B غتكون كتساوي المتجهه I G كما شفنا في الدرس ديال المتجهات. الوغ هنا الا مشينا خدينا هاد ترانسلاسيون، دونك اللي حولتنا A vers B، ترانسلاسيون qui transforme A en B، d'accord. On dit que J, هاد J هي l'image de I par هاد translation، d'accord. I est l'image، يعني J l'image de I par translation qui transforme يعني حولت donc A en B، d'accord. يعني هاد الازاحه A en B ولا كنسميوها ازاحه ذات متجهه A B، يعني ترانسلاسيون دو فيكتور A B، كنعبروا عليها بحال هكا. الوغ اي جي غتكون هي ليماج دو اي، داكوغ. دونك الا كانت جي est l'image de I par translation AB, on dit que AB est égal IJ. وهذه شفناها في الدرس ديال المتجهات كتعني ان AB GI شنو هو؟ باراليلوغرام او متوازي الاضلاع، داكوغ. ABGI اي باراليلوغرام، سي بيان. دونك حنا الان فهمنا المفهوم، وممكن نقولوا on dit que le téléphérique T' est l'image de téléphérique T, d'accord, par la translation qui transforme A en B. Ça veut dire هاد معنى هذا اي بوان، قبيله خدينا بوان هنا وبوان هنا، دابا ممكن ناخذ اي بوان هنا ولكن ميم لوندروا هنا مثلا، هاد لو بوان هادي نسميوها ا بريم، وهاد لو بوان هادي نسميوها بي بريم. الى
رسمنا دونك هنايا غنلقاو انها كتعطينا متوازي الاضلاع، سافو دير ا بي غنلقاوها كتساوي ا بريم بي بريم، يعني غنلقاو المتجهه ا بي كتساوي لنا المتجهه ا بريم بي بريم. دونك الترونسلاسيون اللي عندنا هي ديال المتجهه ا بي، الوغ كنقولوا ان بي est l'image de A par la translation de vecteur AB ou translation qui transforme A en B. C'est bien. Alors, on passe. Maintenant, déterminer l'image de la figure ABCDE dans la translation de vecteur MM'. Alors, انتبهوا معايا مزيان من هذا الشيما غنخرجوا la plupart ديال les règles ولا القواعد ولا الخاصيات les propriétés اللي مرتبطين بالدرس ديال الترانسلاسيون. انتبهوا مزيان شنو غنديروا هنا. دونك ديتيرميني ليماج دو لا فيغور، دونك خدنا ليماج ديال هاد الفيغور كامله، داكوغ. دونك هذا خماسي. دونك دون لا ترانسلاسيون دو فيكتور ام ان، دونك فيكتور ام ان نكتبوها. دونك شنو هي فيكتور ام ان؟ عبرنا عليه هنا باي اختصارا. دونك غنديرو ام بريم، ام بريم، داكوغ. دونك هذه هي ترانسلاسيون، يعني ولا كنقولوا ترانسلاسيون de vecteur M', ou la translation de vecteur ou la translation qui transforme M en M'. D'accord? Alors, أول حاجة خصنا نعرفوها هو أن il suffit de déterminer les images de tous les sommets de cette figure par la translation qui transforme M en M'. Donc أنا باش ندير l'image ديال هذا الشكل كامل الهندسي par la translation de vecteur M'، يكفي انني ندير ليماج ديال اي نقطه هنا من الرؤوس ديال هذا الشكل الهندسي. دونك اي نقطه ندير لها ليماج ديالها. دونك نبداو مثلا بليماج دو او. دونك انا ليماج دو او، دونك ديك النقطه اللي تعطيني نسميوها مثلا او بريم، غتعطيني ان هاد ام بريم كتساوي او بريم، او بريم، داكوغ. دونك حنا بدينا بالنقطه ام بريم خصها تكون كتساوي، الا قلنا ان او بريم ايماج de E par la translation de vecteur M'. Donc إذا M' غتكون كتساوي لنا E prime. Ça veut dire M', E غتكون داكوغ او بريم او غيكون متوازي الاضلاع. دونك كنرسمو متوازي الاضلاع ديالنا، داكوغ. دونك تقريبا اجينا النقطه او هنا، داكوغ. هادي غتجي لي او بريم. دونك هادشي مفهوم من الدرس ديال المتجهات. نفس الشيء غنقوم برسم ديال النقطه صوره النقطه ا بالازاحه ام بريم. دونك غتجيني تقريبا هنا، داكوغ. دونك فقط هنا الرسم راه سهل لأقاش كتحسب على الكاروات. دونك غتجيني ا بريم. الوغ بالنسبه لدي كذلك مثال، دونك غتجيني هنا، دونك هنا غتجيني دي، بحيث ام بريم دي بريم دي متوازي الاضلاع، لحقاش دي بريم هي صوره دي بالازاحه التي تحول ام الى ام بريم. كذلك مثال بالنسبه لبي، عطيني بي بريم، سي بيان. و سي عطيني بيان سور سي بريم هنا تقريبا، دونك سي بريم. الوغ ملي كنلاقي هاد النقط هادو كنحصل على ليماج. دونك تقريبا دونك انا كنرسم بدون مسطره. سي بيان. دونك هاد الشكل هذا اللي حصلنا عليه هو ليماج ديال هاد الشكل هذا، دونك بالازاحه التي تحول ام الى ام بريم. دونك قلنا اي شكل هندسي كما بغا يكون، دونك يكفي انني نرسم، بغيت الصوره ديالو بواحد الازاحه، يكفي انني نرسم الصوره ديال الصور ديال الرؤوس ديالو بتلك الازاحه، داكوغ. ونحصل على الشكل الهندسي بعد انني نلاقي ديك الرؤوس كما درت في هذا المثال. Alors maintenant, l'image d'un segment par translation est un segment de même longueur. Donc هذه الخاصية الأولى.
دونك ليماج دان سيغمون باغ ترانسلاسيون، يعني ليماج ديال واحد القطعه بالازاحه هي واحد القطعه عندها نفس القياس. دونك قبيله درنا ليماج، داكوغ، درنا ليماج ديال الرسم الهندسي. شنو لقينا؟ لقينا ان هاد ام بريم كتساوي او بريم، كتساويها في القياس، داكوغ. الوغ هاد الازاحه كتحافظ على لونغور، كتحافظ على الطول. On dit que la translation conserve les longueurs. Clair? Alors, l'image d'une droite par une translation est une droite parallèle. C'est normal. لحقاش ملي كنقولوا l'image d'une droite, donc c'est une droite parallèle. Donc par exemple عندي واحد الشكل، عندي عندي une droite. Donc باش نعرف l'image ديالها بارابور لواحد فيكتور نسميها m'. داكوغ. دونك il suffit انني نحدد دو بوان من هذا المستقيم، نختارهم فما بغيت، نسميهم اللي بغيت. دونك نسميهم ا بي باغ اكزومبل. دونك كنرسم ليماج دو ا بارابور لو فيكتور m'. داكوغ، كتجيني تقريبا هنا، دونك نسميوها ا بريم. و بي كذلك ومثال، كتجيني تقريبا هنا، وكنلاقي هاد النقط، هاد النقطتين كيعطيوني مستقيم. دونك قدرت نحدد، داكوغ، قدرت نحدد ليماج ديال هاد المستقيم بارابور ولا باغ ترانسلاسيون دو فيكتور m'. دونك سي تري فاسيل. دونك il suffit في المستطيل في المستقيم انني نحدد دو بوان، ومن بعد ما نحدد دو بوان ديال المستقيم اختارهم انا، نحدد ليماج ديال شاك بوان، يعني باغ ترانسلاسيون qui transforme m en m'. et après غنحصل على جوج نقطات غنلاقيهم يعطيوني الصوره ولا ليماج ديال هاد المستقيم بالازاحه m'. C'est clair. Alors, on dit la translation conserve la parallélisme. كتحافظ على التوازي. دونك هذه الخاصيه الثانيه. Maintenant, شنو عندنا؟ la translation conserve les angles. كيفاش؟ ان لا ترانسلاسيون كتحافظ على قياس ديال الزوايا، كتحافظ على الزوايا. قبيله كنا رسمنا، دونك هذا هو الرسم اللي كنا رسمنا قبيله. دونك مثلا ناخذ الان عندنا الصور ديال كاع النقط ديال لي سومي. دونك الان ناخذ اي شكل هندسي نختاروه من هنا. مثلا نختاروا هاد، فقط غنهضروا على او دي سي، هذا مثلث، داكوغ. دونك شنو هي الصوره ديالو؟ الصوره ديال او رسمناها هي او بريم، الصوره ديال دي هي دي بريم، والصوره ديال سي هي سي بريم. الوغ الصوره ديال المثلث هي دي سي بريم او بريم سي بريم، دونك او بريم دي بريم سي بريم. سي بيان. الوغ ملي كنمشيو كنقلبو كنلقاو ان هاد الزاويه هادي او كتساوي الزاويه او بريم. دونك حافظت على الزاويه. وكنلقاو ان الزاويه دي بريم كتساوي الزاويه دي، وان الزاويه بي ولا سي بريم كتساوي الزاويه سي. داكوغ. اذا هنا علاش قلنا لا ترانسلاسيون كونسيرف لي زونغل. دونك فين كنحتاجو هادي؟ باغ اكزومبل الا قال لك عطيني مثلا عطاك واحد ترانسلاسيون ا بي، داكوغ، وعطاك واحد الزاويه هنا ام، وقال لك عطيني الصوره ديال هاد الزاويه هادي باغ لا ترانسلاسيون كي ترانسفورم ا اون بي، داكوغ. شنو خصني هنا؟ دونك ايسي في انني نحدد جوج نقط. ايسي نحدد نقطه هنا ونحدد النقطه هنا. دونك النقط اختياري نحددهم فما بغيت. الوغ دونك هاد النقطه نسميها مثلا اي وهنا نسميها جي. دونك كندير الصوره ديال ام والصوره ديال اي والصوره ديال جي. الصوره ديال ام تقريبا دونك هي ام بريم، بحيث ان ا بي ام بريم ام متوازي الاضلاع، والصوره ديال جي تقريبا عطيني هي هنا، دونك هذه هي جي بريم، ثم الصوره ديال تقريبا عطيني هنا. الوغ كنجيو كنلاقي النقط كوم سا.
كوم سا سي تري فاسيل. دونك هنا تقريبا دونك كنحصل على نفس القياس نفس الزاويه. دونك الصوره ديال الزاويه ام بهذه الازاحه ا بي هي الصوره ام ام بريم، الصوره ام بريم هي الزاويه ام بريم عفوا. Alors maintenant, qu'est-ce qu'on peut dire? La translation conserve l'orthogonalité. كيفاش l'orthogonalité? L'orthogonalité هي تعامد. داكوغ؟ إلا كان عندي واحد جوج مستقيمان متعامدان، مثلا عندي هاد A B عمودية على AC، دونك سا فو دير كيشكلو لنا الزاوية قائمة. دونك الصورة ديال A هي A بريم، الصورة ديال B هي B بريم، الصورة ديال C هي C بريم. ألوغ ملي كنلاقي هادوم داكوغ كنحصل هنا على كذلك زاوية قائمة. داكوغ هادشي علاش كنقولو أن لا ترانسلاسيون كتحافظ على l'orthogonalité أو على التعامد. ألوغ ماتنون بقات لنا الخاصية الأخيرة اللي هي الصورة ديال الدائرة بالإزاحة تي، إزاحة تي. دونك الإزاحة أون جينيرال كنرمزو لها بتي. علاش؟ لحقاش تي هي البروميير لتر في لو مو ترانسلاسيون، دونك كنرمزو لها بالتي. دونك عندي هنا واحد الدائرة نسميوها سي، ودائرة أخرى سميتها سي بريم. داكوغ دونك أنا باش نحدد الصورة ديال هاد الدائرة سي بالإزاحة التي تحول A vers B، يعني ترانسلاسيون كي ترانسفورم A en B، أو بالإزاحة ذات المتجهة A B، ترانسلاسيون دو فيكتور A B. ألوغ أول حاجة شنو اللي كيميزنا هاد الدائرة؟ جوج دو بوان نيسيسير. داكوغ كنختارهم. دونك الشعاع، دونك عندي هذا هو الشعاع مثلا، الشعاع ممكن يكون هنا نخدم بهذا ماشي مشكل، ممكن يكون هنا نخدم بهذا ماشي مشكل، اللي خدمت به مزيان يعطيني نفس النتيجة. دونك حنا خدمنا بهذا، هذا او هو لو سونتر، نختارو هاد ام النقطة بحيث او ام هو الشعاع ديال الدائرة. الوغ كما قلنا قبيلة أن كناخد هاد لو بوان ونشوف الصورة ديالها ام، الصورة ديالها بارابور ولا باغ ترانسلاسيون ا بي، ونشوف النقطة او ونقلب على الصورة ديالها باغ ترانسلاسيون ا بي اوسي. دونك كنلقاو هنا ام هذه هي ام بريم الصورة ديالها، او هذه هي او بريم. دونك حصلنا على الشعاع، حصلنا على الصورة ديال هاد الشعاع او ام باغ لا ترانسلاسيون ا بي. اي ابري كنرسم الدائرة ديالي بشكل عادي. الدائرة ديالي جديدة تكون المركز ديالها هو او بريم والشعاع ديالها هو او بريم ام بريم. دونك هاد الدائرة اللي حصلت عليها اللي هي سي بريم هي صورة سي بالإزاحة ا بي. Alors on dit que l'image d'un cercle par une translation est un cercle de même longueur, de même rayon. Est un cercle de même rayon. عندهم نفس الشعاع. Donc هذه الخاصية الأخيرة. Alors maintenant, pour résumer, pour construire l'image d'une figure géométrique, il suffit de construire les images des points caractéristiques. شنو هما لي بوين كاركتيرستيك؟ هما لي سومي. دونك اي شكل هندسي، عندك مربع، عندك مثلث، عندك متوازي الاضلاع، عندك خماسي سداسي. دونك بغيت ليماج ديالو بارابور باغ ترانسلاسيون دو فيكتور تي، يعني باغ ترانسلاسيون تي اون جينيرال بواحد الازاحه تي. الوغ كنشوف ليماج ديال شاك بوين شاك سومي، ملي كنساليهم كنعاود نلاقي داك لي سومي كيعطيني الصوره ديال الشكل اللي مطلوب مني بالازاحه تي. سي بيان. الوغ لا ترانسلاسيون كونسيرف تو، كتحافظ على كلشي. قبيله قلنا كتحافظ على لونغور، كتحافظ على لي زونغل، كتحافظ على الباراليليزم، كتحافظ على التعامد اكسيتيرا. دونك هنا كنختمو كنقولوا ان لا ترانسلاسيون كونسيرف تو، اي حاجه كتكونسيرفيها كتحافظ عليها. ليماج دين فيغور باغ ان ترانسلاسيون est une figure semblable. دونك ليماج ديال واحد الشكل هندسي كما بغا يكون بواحد الازاحه هو واحد الشكل كيشبه له، هو النيت خوه. داكوغ. اي ميرسي ا فوتر اتونسيون اي او فيديو بروشين اللي غيكونوا فيهم تمارين، وشكرا.